طبعا عنوان الفيديو لوحده انتحر عنده المنطق. كريتا ايه اللي هتنافس فورد رابتور ورام؟ طيب خلونا نبتدي عشان معانا عربيات تاني ونشوف كل واحدة فيهم هتعمل ايه في الاختبارات دي. هما اختبارين بس الاتنين اصعب من بعض، ويلا نبتدي مع اول واحد فيهم. واول واحد فيهم هو صعود المطلع ده، واول عربية معانا هي انفينيتي اف اكس. كل عربية نديها محاولتين على امل انها تنجح من اول مرة، وما كانش تبقى من تاني مرة. وفي حالة الانفينيتي الحقيقة ان هي ما نجحتش في المرتين، بداية غير مبشرة. نخش بعد كده مع التانك الصينية. الاختبار اللي فات كانت متوسطة، الاختبار ده من أول مرة برضو ما قدرتش. طيب هنديها محاولة تاني، والحقيقة انها في المحاولة تاني ما خيبتش ظن الناس اللي بيثقوا فيها، وقدرت فعلا انها تطلع. بعد كده معانا نيسان نافارا، أول مرة نشوفها في الاختبارات دي، والحقيقة مع ان ممكن تكون متوقع منها أداء جبار، بس الحقيقة ان هي كانت مخيبة جدا. نخش بعد كده على الكنبة المتحركة. العربية اللي أنا سألتكوا عليها تنفع للأوف رود ولا لأ، وقلتولي إنها ما تنفعش حتى للأون رود، وفي واحد قال لي ما تنفعش حتى للأونلاين. أنا زيكم مش متوقع منها أي حاجة، وأنا شخصيا شايفها عربية كنبة بكل ما تحمل الكلمة من معنى. ومع ذلك هنشوف اختباراتها، وإن كانت في الاختبار ده زي ما احنا شايفين كده بتقاوح وعاملة زي العيل اللي بتشعبط في حبل، ولكن برضه مش بتقدر توصل لأي نتيجة. هنخش بعد كده على العربية اللي بتعمل حساسية لناس كتير، وكل مرة يتقال لي أصل ده عيب سواق. الحقيقة ان كل مرة بجيب العربية دي الناس بتعتقد ان انا مستقصد ان انا اجيب ليها اختبارات فاشلة، وكل مرة يقولوا لي عيب سواق. ولو اتقال لي المرة دي عيب سواق هقول لكم حاجة واحدة، ان محدش بيشتري اللاند كروزر الا لما يكون فاشل في السواقة، لان مش معقول كل مرة نجيب عربية مختلفة بسواق مختلف ونوصل لنفس النتيجة، وهي الفشل. وعشان ما تعتقدوش ان انا حاقد على تويوتا بشكل عام، معاكم البرادو هي عربية زي الفل، تطلع من اول مرة وبكل قوة. هنخش بعد كده على سي اكس 5. برضه مازدا أدائها متوسط، ما أقدرش أقول إن هو أداء جبار ولا أقدر أقول إنها فاشلة. يعني في أول مرة فشلت وبتخش تاني مرة على أساس إنها ممكن تنجح، ولكن الحقيقة إن الموضوع أكبر منها. نخش بعد كده على الكتكوتة الصغيرة السوزوكي جيميني، اللي بتأدي أداء فوق التوقعات لحد دلوقتي، وبرضه في الاختبار ده ما خيبتش أمل الناس ونجحت. بعد كده معانا الأودي A6 أول رود، مش محتاجة كلام كتير، العربية بتطلع من أول مرة. نيجي بقى للمين إيفنت، الفورد رابتور ضد الرام، وهنبتدي بالفورد رابتور. فأول مرة ممكن تكون خيبة الأمال وطلعت ورجعت زي خيبتها، بس في تاني مرة السواق بذل مجهود أكتر وقدر إن هو ينجح فعلا. والمنافس الشرس بتاعها الرام، عربية في منتهى القوة وبتطلع من أول مرة كأنها ماشية على طريق ممهد عادي. طيب بكده بنختم الجزء الأول من الاختبارات، والعربيات هتتنقل للاختبار اللي بعده، والاختبار اللي بعده أصعب بكتير جدا. الاختبار بيبتدي بالنزول من على الزحليقة اللي انتوا شايفينها دي، وبعد كده العربية بتعدي في المنطقة اللي في النص دي اللي مليانة تلج وطين. كل ده ممكن يكون عادي لحد دلوقتي، لحد ما نيجي عند المطلع ده. مطلع جبار، خليط من الطين والتلج والزرع وكل الصعوبات اللي ممكن تقابل أي عربية. والحقيقة إن أنا مش بلوم على الإنفينيتي إنها ما قدرتش تعدي من المطلع ده، لأنه فعلا صعب جدا. تيجي بعد كده التانك نجحت في الاختبار اللي فات، ومن تاني مرة في الاختبار ده بتطلع وبعد كده بتركب الزحليقة. والزحليقة بتاعتنا مش إنها بترجع لورا بس، لا دي بترجع لورا وتتزحلق على جنب. طيب زي ما احنا قلنا كده هنديها فرصة تاني ونشوف هتعمل ايه. وفي الفرصة التانية طلعت برضو لحد تقريبا نفس النقطة، وبرضو ركبت الزحليقة، بس المرة دي الزحليقة كانت لورا. طيب عشان نستبعد فكرة انه عيب سواق، بتخش عربية تانك تاني بسواق تاني على امل ان الموضوع فعلا يكون عيب سواق، بس الحقيقة ان هي برضو بتركب الزحليقة. ودي كانت النتيجة بعد كل المحاولات، الكاوتش بتاعها ما استحملش. طيب هنيجي للكنبة، العربية اللي محدش متوقع منها ان هي اصلا تعرف تتزحلق الزحليقة دي. المهم انها نزلت وعدت المنطقة اللي في النص تمام، مفيش مشكلة، وهتيجي عند المطلع طبعا هتركب الزحليقة وترجع. مفيش اي حد متوقع ان العربية دي ممكن تنجح، مش كده؟ بس خلينا كده نشوف شكل الواد ده هينجح ولا ايه. دي نجحت، الحقيقة ان هي كبستنا كلنا في الاخر. نروح للسي اكس 5 اللي انا برضو مش متوقع منها اداء جامد قوي، وهي فشلت اصلا في الاختبار الاول اللي هو كان اسهل من ده، فمش متوقع منها في الاختبار ده النتيجة تكون افضل. والحقيقة انه فعلا الموضوع صعب عليها جدا. نيجي للجيميني، هنا بقى الموضوع العكس، الناس متوقعة ان العربية هتنجح، بس انا عايز اقول لكم ان امكانيات العربية دي مش زي ما ناس كتير متوقعة. في اوفر اكسبكتيشن بالنسبة ليها عالي قوي. هي ممكن تكون عربية كويسة لبعض المصاعب، بس في مصاعب معينة هتكتشف حقيقتها، لدرجة ان وهي نازلة كان ممكن اصلا تتقلب. نرجع تاني للمين ايفنت، الفورد ضد الرام. الفورد في الاختبار الاولاني نجحت من تاني مرة، تعالوا نشوف الاختبار ده هتعمل ايه. الحقيقة ان هي فضلت ماشية كويسة جدا، بس برضه ما قدرتش تطلع اخر جزء. واضح ان الموضوع بالنسبة لها مش بيجي من اول مرة.
طيب هيرجع وياخد الطريق من اوله خالص عشان ياخد دفعة قوية للعربية. والمشكلة ان انت اصلا عشان توصل للمطلع الموضوع مش سهل، بس السواق قرص فعلا العربية قرصة جامدة جدا. طيب عشان ده المين ايفنت بتاعنا هنديها محاولة ثالثة واخيرة على امل انها تكون ناجحة في المرة دي، والحقيقة انها فعلا نجحت. طيب تعالوا نشوف الرام بقى تنجح من اول مرة ولا من تاني مرة ولا من تالت مرة. الحقيقة ان الرام عربية جبارة، بس في بعض الاوقات هتحس ان حجمها ووزنها عبء عليها، ومن اول مرة ما قدرتش تطلع. طيب تاني مرة هل الموضوع هيختلف؟ كلنا شايفين قوة العربية عاملة ازاي، بس في الاخر مهما كان الفيل قوي ممكن حاجات تقف قدامه، والعربية ما قدرتش تطلع في الاختبار ده، والنتيجة ان الكاوتش بتاعها برضو ضرب. الاي 6 اول رود بقى صاحبها خدها من قصرها وقال لك لا، الموضوع ده فوق طاقتي وانا مش لاعب. بالنسبة للاختبارات اللي شفناها النهاردة، هل شفتوا مفاجآت خارج توقعاتكم ولا كله كان متوقع؟ بالنسبة لنا الكريتا المشهورة بالكنبة أدائها ما كانش متوقع خالص، بس بالنسبة لأغلب العربيات أنا كنت متوقع النتيجة دي. يا ترى انتوا كنتوا زيي ولا توقعاتكم كانت مختلفة؟